السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي نقدم واحد الفيديو جديد غادي ندير فيه التصحيح ديال امتحانات مادة الموارد اللي كانوا دازو يوم الخميس الماضي ديال جميع الأساتذة، ديال الأستاذ خالد الرويسي، ديال الأستاذ جليل الإدريسي، وديال الأستاذ كمال بالحركة. بالنسبة للأستاذ خالد الرويسي كان الامتحان ديالو عبارة عن 2 أسئلة. السؤال الأول كان فيه هلك هالك عن جدة لأب، أب، بنت، بنت ابن. المطلوب في السؤال أنه طلب يدير تأصيل الفريضة ثم ذكر شروط الاستحقاق. بالنسبة لتأصيل الفريضة هو هذا: جدة لأب تحجب بوجود الأب السدس زائد التعصيب، البنت النصف، بنت ابن السدس. أصل المسألة 6. الجدة ما تاخذ والو لأنها تحجب. الأب في الأول هنا غياخد غير سهم واحد لأنه عنده السدس فقط. البنت عندها النصف ديال 6 يعني 3 أسهم. بنت ابن عندها سهم واحد. من بعد فاش كنحسبو كنلقاو بأنه شاط واحد السهم، وهنا كياخدو الأب لأنه يرث بالفرض وبالتعصيب، الباقي تعصيبا. شروط الاستحقاق: جدة لأب حجب حرمان لوجود الأب. بالنسبة للشرط ديال الأب، علاش عطينا السدس زائد التعصيب؟ يرث السدس والباقي تعصيبا لوجود فرع وارث مؤنث. كندير بين قوسين شكون هذا الفرع الوارث اللي عندي في المسألة، اللي هما البنت وبنت الابن. هنا البنت ترث النصف لانفرادها وانعدام المعصب، بين قوسين شكون هذا المعصب؟ هو الابن. بنت الابن ترث السدس تكملة للثلثين لوجودها مع بنت صاحبة النصف، زائد انعدام الحاجب اللي هو الابن، وكذلك متعدد من البنات. لأنه باش البنت ابن ترث هذا السدس خاص ضروري توفر هاد الشروط كاملين. تكون أولا بنت صاحبة النصف، ثانيا انعدام الحاجب اللي كيحجب بنت ابن هو الابن، وكذلك ما يكونش متعدد من البنات لأنه كيحجبو بنت ابن. في حالة ما كانش اللي كاين قدم الحجب اللي هو ابن مساوي لها في الدرجة أو ابن أسفل منها في الدرجة. السؤال الثاني كان فيه 2 أسئلة. السؤال الأول تأصيل الفريضة وذكر شروط الاستحقاق اللي هو هذا. المسألة كان فيها زوج، أخ لأم، أخ شقيق، أخ لأب. تأصيل الفريضة هو هذا: الزوج النصف، الأم السدس، الأخ لأم السدس، الأخ الشقيق عاصب، الأخ لأب حجب حرمان. هنا السدس أصل المسألة 6. للزوج 3 أسهم، الأم سهم واحد، الأخ لأم سهم واحد، والباقي سهم واحد يأخذه الأخ الشقيق. شروط الاستحقاق: الزوج علاش عطينا النصف؟ لانعدام الفرع الوارث مطلقا. يمكن لي نزيد هنا بين قوسين الابن وابن الابن وإن نزل، البنت وبنت الابن وإن نزلت. الأم ترث السدس لوجود متعدد من الإخوة. كنكتب بين قوسين شكون هاد الإخوة اللي عندي في المسألة: أخ لأم، أخ شقيق، هنا أخ لأب. أنا اخترت أخ لأب. أخ لأم علاش عطيتو السدس في المسألة؟ يرث السدس لانفراده، ما كاينش تعدد، وانعدام الحاجب الفرع الوارث والأصل المذكر، هما اللي كيحجبوا الأخ لأم. الأخ الشقيق عاصب بالنفس زائد انعدام من يحجبه. شكون اللي كيحجبو؟ الأب والابن، ابن الابن وإن نزل. الأخ لأب حجب حرمان لوجود الأخ الشقيق. المسألة الثانية، السؤال الثاني كان فيه قال لك الأستاذ في حالة بدل هذا الأخ لأم كان عندنا أخوين لأم، شنو غيكون في هذه المسألة؟ غنقول ليه إذا ما كان في المسألة أخوين لأم بدل أخ لأم سنكون أمام حالة شاذة تسمى المشتركة، خلالها يرث الزوج النصف والأم السدس والأخوين لأم والأخ الشقيق يشتركون في الثلث يقتسمونه بينهم بالتساوي، ويحجب الأخ لأب بالأخ الشقيق، يعني هذا الأخ لأب كيحجب الأخ الشقيق. ويكون أصل المسألة هو 6. من هذه الزوج 3 أسهم، وللأم سهم واحد وسهمين للإخوة لأم والشقيق. وتصحح المسألة ويصحح انكسارهم بالراجع 3، ويصبح الأصل الجديد هو 18. للزوج 9 أسهم، وللأم 3 أسهم، وللأخوين لأم 4 أسهم، وللأخ الشقيق سهمين، والأخ لأب لا يرث شيئا. هنا الإخوة لأم 4 أسهم بجوج، يعني كل أخ غياخد سهمين. وهكا كي غادي يكون الحل ديال المسألة: الزوج النصف، الأم السدس، الأخوين لأم والأخ الشقيق غيشتركوا في الثلث، هذا غيتحجب. أصل المسألة 6. 3 الأسهم للزوج، سهم واحد للأم،
جوج أسهم للإخوة غيكون عندهم انكسار، لأنه العدد الرؤوس ديالهم 3 والسهم ديالهم جوج، نصححها ب3 هي الراجع. 6 في 3 18، 3 في 3 9، 1 في 3 3، جوج في 3 تعطيني 6. الإخوة اليوم غياخدو 4 والأخ الشقيق جوج. هذا الحل ديال الامتحان ديال الأستاذ خالد الرويسي. بالنسبة للامتحان ديال جليل الإدريسي، الورقة ديال الامتحان ما بقاتش عندي، هذا هو الحل ديالو بصفة عامة ديال الأسئلة اللي حطات 16 سؤال كي سي ام. هذا هو الجواب ديالهم. سؤال واحد فيه أ بي سي، سؤال جوج صراحة ما عرفتوش، سؤال 3 أ، سؤال 4 أ بي سي، 5 أ بي سي، 6 أ بي، 7 بي، 8 أ بي سي، 9 بي، 10 أ، 11 أ سي، 12 أ بي سي، 13 بي، 14 بي سي، 15 سي، والسؤال 16 فيه أ. بالنسبة للامتحان ديال الأستاذ بالحركة كان هو حط كل امتحان فيه مسألة وحدة، ولكن حط بزاف ديال الامتحانات، يعني بحال كل طالب عنده امتحان ديالو. حط تقريبا 9 المسائل ولا ما عرفتش 10. كانت واحد المسألة فيها العول ما بقيتش لقيتها. المهم هادو المسائل اللي كانوا عندي. المسألة الأولى فيها أخت لأب بنت ابن أخت شقيقة عم شقيق. أخت لأب غتحجب، علاش؟ لأنه هنا هاد الأخت الشقيقة صارت عاصبة مع الغير، مع بنت ابن، وبالتالي غتحجب هاد العم الشقيق. هنا بنت ابن النصف والأخت الشقيقة عاصبة. أصل المسألة غيكون من مقام صاحب الفرض اللي هو 2. هادي ما غتاخد والو، هادي غتاخد سهم واحد اللي هو النصف ديال جوج، وهادي غتاخد الباقي تعصيبا. المسألة الثانية أخت لأم أخ لأم زوج أم. الإخوة لأم شركاء في الثلث، الزوج النصف، الأم السدس. أصل المسألة غيكون 6. 6 مقسوم على 3 كتساوي جوج، إذا كل واحد فيهم غياخد سهم. الإخوة لأم ما كنديروش ليهم مفاضلة، يعني كنعطيهم بالتساوي. 6 مقسوم على جوج كتساوي 3، 6 مقسوم على 6 كتساوي 1. المسألة الثالثة الزوج بنت ابن بنت ابن الابن أخت شقيقة. الزوج يرث الربع لوجود فرع وارث، هما هادو. بنت ابن النصف، بنت ابن السدس، أخت شقيقة عاصبة مع الغير لوجود فرع وارث مؤنث. أصل المسألة 12. الزوج غياخد الربع ديال 12 اللي هو 3، بنت ابن تاخد النصف ديال 12 اللي هو 6، بنت ابن السدس ديال 12 اللي هو 2، والباقي سهم واحد تأخذه الأخت الشقيقة. المسألة الرابعة عم شقيق أخت شقيقة زوجة عم لأب. أخت شقيقة النصف، الزوجة الربع، عم شقيق عاصب بالنفس، عم لأب حجب، لأن هذا أعلى درجة من هذا. إذن أصل المسألة 4. الأخت الشقيقة غتاخد النصف ديال 4 اللي هو 2، الزوجة سهم واحد اللي هو الربع، والباقي سهم واحد يأخذه العم الشقيق. المسألة الخامسة بنت زوجة أخ لأب عم شقيق. البنت النصف، الزوجة الثمن لوجود فرع وارث، أخ لأب عاصب بالنفس، هذا غيحجبو الأخ لأب. أصل المسألة هو 8. البنت غتاخد 4 الأسهم، الزوجة سهم واحد، الأخ لأب 3 أسهم. هذا ما غاديش يطلي والو، ماشي ما غاديش يطلي، ولكن غيتحجب، ما غاديش ياخد والو، واخا يشيط ما غاديش ياخد. الزوج أخ لأم جدة. الزوج النصف لانعدام فرع وارث، الأم ثلث لانعدام فرع وارث وانعدام متعدد من الإخوة، أخ لأم السدس لانفراده وانعدام الحاجب، جدة لأب. هنا جدة سواء كانت لأب أو لأم فهي تحجب لوجود الأم. أصل المسألة 6. 6 مقسوم على جوج كتساوي 3، 6 مقسوم على 3 كتساوي جوج، 6 مقسوم على 6 كتساوي 1. هذه تحجب ما غاديش تدوال. المسألة السابعة زوجة جدة لأب أخ لأم أخت لأم، الزوجة الربع، الجدة السدس، أخ لأم الأخت لأم شركاء في الثلث. أصل المسألة هو 12. 12 مقسوم على 4 كتساوي 3، 12 مقسوم على 6 كتساوي جوج، 12 مقسوم على 4 على 3 كتساوي 4. كل واحد فيهم غياخد جوج. ملي غنجمع هاد الأسهم هادو 3 زائد جوج 5 زائد جوج 7 زائد جوج 9، غنلقى بأن أصل المسألة غنلقى بأن مجموع أسهم الورثة أقل من أصل المسألة، وبالتالي فإنه لدينا في هذه المسألة رد. وبهكا باش كنمثل الرد في المسألة، ملي كيكون عندي رد كندير السهم متجه للأسفل بحال هكا، وكندير الفوق هاد الطوطال اللي لقيت هنايا 9. لو كان عندي عول غندير السهم متجه للأعلى، والفوق منه غندير الطوطال اللي لقيت هنايا مثلا 13 15 16.
المسألة الثامنة: زوجة أخت لأب عم شقيق ابن عم. الزوجة الربع لنيدان فرع وارث، أخت لأب هذه ماشي فرع وارث، أخت لأب النصف، عم شقيق عاصم بالنفس، ابن عم حجب حرمان. أصل المسألة 4: الزوجة عندها واحد السهم، الأخت لأب سهمين، عم شقيق سهم واحد، ابن عم ما غادي ياخد والو. المسألة الأخيرة هي جدة لأب زوجة أخت لأب ابن أخ شقيق، الجدة عندها السدس، الزوجة الربع لانعدام فرع وارث، الأخت لأب النصف، ابن أخ شقيق عاصب بالنفس. أصل المسألة 12 مقسوم على 6 كتساوي 2، 12 مقسوم على 4 كتساوي 3، 12 مقسوم على 2 كتساوي 6، الباقي غياخدو العاصب. إلا جمعنا 2 زائد 3 كتساوي 5، زائد 6 كتساوي 11، شحال بقى من 12؟ بقى واحد السهم غياخدو ابن أخ شقيق. هذا كان هو الفيديو ديال اليوم بصفة عامة على تصحيح امتحانات الدورة الاستدراكية ديال سنة 2020-2021 اللي داز نهار الخميس 1 يوليوز ديال جميع الأساتذة. الأستاذ بالحركة هذا هو التصحيح ديالو. الأستاذة جليلة الإدريسي كان الامتحان عبارة عن QCM، هذا هو التصحيح ديالو. والأستاذ خالد الرويسي كان الامتحان عبارة عن مسائل وأسئلة متعلقة بها، هذا هو التصحيح ديال الامتحان. بصفة عامة جميع الامتحانات كانت في المتناول، وبزاف ديال الامتحان ديال الأستاذ بالحركة. نتمنى التوفيق لجميع الطلبة إن شاء الله، ويستوفوا هذه المادة في الدورة الاستدراكية اللي ما حالفهمش الحظ في الدورة العادية، وبالتوفيق لجميع الطلبة إن شاء الله. نتمنى ديروا تشتركوا في القناة، ديروا الإعجاب بالفيديو باش يوصلكم إن شاء الله كل جديد. وإن شاء الله غدا لمن يهم الأمر غادي نحاول نطرح واحد الفيديو خاص بالماستر وبالضبط ماستر ابن وزور أكادير ديال القانون، يعني غادي نطلق فيه بالنسبة للماسترات اللي كاينين المنسقين البيداغوجيين، غنطلق فيه التاريخ تقريبا امتى غيكون هذا الامتحان والعتبات ديال الانتقاء ان شاء الله. بالتوفيق للجميع.